السلام عليكم. النهارده انا جاي اتكلم معاكم عن letter C. letter C ده consonant letter. يعني ايه consonant letter؟ قلنا ان هو صوت ساكن لكن هو له صوتين. اول صوت بننطقه as like. امتى بنطقه بصوت الاس؟ بنطقه بصوت الاس لما بيجي بعده حروف الاتيه الاي الاي الواي، زي كلمه citadel اللي هي القلعه، السي جايه بعدها اي فنطقناها as اس. زي كلمة ايه كمان؟ زي كلمة ريسايكل. كلمة ريسايكل السي الأولانية جاي بعدها واي فنطقناها بسي. السي التانية جاي بعدها اللتر ال. يبقى أفهم من هنا إن أي حرف تاني غير الإي الآي الواي السي بتتنطق as كا ساوند، وده الصوت التاني للتر سي. زي كلمة كافي، كافي السي جاي بعدها أو فنطقت هنا as كا. تمام؟ طيب في هنا سؤال برضو، لو السي جايه في الاخر في اخر الكلمه زي كلمه ميوزك، زي كلمه بلاستيك بتتنطق سيكا، ودول الصوتين بتوع letter C. Thank you for watching. Hope you like this video. Bye bye.